Hello, we present to you objective of this lecture. Define a classification of epilepsy and seizure, causes and trigger factor for seizure, differential diagnosis of seizure, differentiation between seizure and pseudo-seizure, management of seizure, or management of status epilepticus. What is epilepsy? Epilepsy as a disorder of brain characterized by ongoing liability to recurrent seizure. So epilepsy disorder هو بالبرين موجودة. شنو هاي disorder راح يصير؟ راح يصير liability to recurrent seizures. إذا من اسمه هو recurrent seizure الإبيليبسي. الإبيليبسي هو بالحقيقة الاسم مالته recurrent seizure وليس single seizure. epileptic seizure هسه نجي نعرف epileptic seizure. Epileptic seizure is defined as the transient clinical manifestation that result from an episode of epileptic neuronal activity. إذا شنو هي السيزر أو الإبيليبتيك سيزر؟ هي transient وقتية clinical manifestations، إذا عبارة عن أشياء وقتية تصير اللي تكون على شكل clinical manifestation بالبدي that result from an episode of epileptic neuronal activity. إذا بمعنى آخر هي الكلينيكال مانيفستيشن الوقتي مال الابيليبتيك نيورونال اكتيفيتي. شنو الابيليبتيك نيورونال اكتيفيتي؟ الابيليبتيك نيورونال اكتيفيتي is a specific dysfunction characterized by abnormal synchronization, excessive excitation, and or inadequate inhibition. Can affect small or large neuronal populations. أعرف شوية خربطت عليكم الأمور بس خل أوضح لكم إياها. هسه نبدي من جوا راح نصعد لي فوق حتى توضح عندكم الصورة. شنو الإبيليبتيك نيورونال أكتيفيتي؟ الإبيليبتيك نيورونال أكتيفيتي هو ديسفانكشن خربطة تصير، هي عدم تناسق abnormal synchronization، يكون نتيجة أما excessive excitation أكو عندي firing excessive، هذا الفايرنج excessive excitation، أو ماكو فشي يمنع لي هذا الفايرنج اللي هو الانهبيشن inadequate inhibition أو inadequate inhibition. اللي راح يصيب شنو؟ يصيب أما small or large neuronal population بالبرين، يصيب عدد من النيورون بالبرين. إذن هو أما أدي firing زايد excessive excitation أو ماكو فشي يمنع الفايرنج، فايرنج طبيعي بس inadequate inhibition ماكو فشي يمنع حتى يوقفه فيصير أدي firing بدون توقف inadequate inhibition. هذني الاثنين اللي دا أحكي عليهم excessive excitation inadequate inhibition بلارج neuronal population أو small neuronal population أسميه epileptic neuronal activity. زين، الابيليبتيك سيزر هي شنو؟ هي clinical manifestation مال epileptic neuronal activity. إذا بالابيليبتيك neuronal activity أنا دا أحكي على مستوى النيورون، مستوى الدماغ. بالابيليبتيك سيزر دا أحكي على مستوى الجسم clinical manifestation، بينما بالابيليبسي دا أحكي على recurrent seizure. recurrent seizure. إذا الابيليبسي هو recurrent seizure، الابيليبتيك سيزر هي عبارة عن clinical manifestation ناتجة منين؟ ناتجة من epileptic neuronal activity. اوكي؟ اللي يهمك بأنه أنت الابيليبسي هو recurrent seizure. اوكي؟ إذا لو أسأل سؤال هسه، منو الأكثر كمان؟ السيزر لو الابيليبسي؟ طبعا راح يتبادر إلى ذهنك تقول السيزر هي الأكثر، وهذا الصحيح. ليش؟ لأنه السيزر هي ممكن سنجل سيزر، يعني ممكن احنا مارين بحياتنا بسنجل سيزر، سواء من كنا صغار صاير عندنا فبراير كونفولشن مثلا،
اوكي، او يكون نتيجة لو هايبوغلايسيميا يصير epileptic seizure، او due to hyponatremia ممكن مرة واحدة تصير، بس من صارت recurrent صار epilepsy. اذا السيزر هي ممكن واحد يمر بها مرة حياته وممكن لا طبعا، وبينما الابيليبسي لا يكون recurrent attack of seizure. The clinical manifestation are sudden and usually brief. عادة تكون الابيليبسي أو السيزر خلنا ناخذها تكون sudden وقليلة بالوقت brief. They include motor، أما تنطلق من منطقة الموتور بالكورتكس بالبرين فيسموه موتور، أو سايكيك من منطقة المسؤولة عن السايكاتري اللي هي مثلا temporal loop، أو تكون autonomic على شكل autonomic fit، أو تكون على شكل sensory with or without alteration in consciousness. إذا لو نلاحظها هي من كل منطقة من قشرة الدماغ مسؤولة عن شيء معين هي ممكن تطلع، وبسبب المنطقة تطلع راح تكون الكلينيكال مانيفستيشن، بس متفقين بأنه هي sudden وبريف. هاي الأشياء اللي تصير سواء كانت موتور أو سايكيك أو أوتونوميك أو سنسوري فينومينا تكون أما with or without alteration in consciousness or awareness. يعني أما يكون المريض وياها يفقد الوعي ويفقد الأويرنس، أو يكون لا consciousness، يبقى conscious وأدى awareness بس كأنه تتحرك بس إيده، يبغى واحد يتحرك بدأ يسيطر على إيده. هاي مثلا موتور فيتس. اوكي، اللي هسه نجي نقسمها. Symptoms depend on part of the brain involved in the epileptic neuronal discharge and the intensity of discharge. يعني قلنا مثل ما قلنا السيمتومز اللي تظهر بالبدي راح تعتمد من أي منطقة صاير الديسشارج، قلنا من موتور، من سنسوري، من اوتونوميك، من سايكيك، فهاي كلها راح يعتمد عليها المكان اللي صارت من عند الفايرنج وعلى مدى قوة الفايرنج، هل هي small area أو هي large area دا يصير بها فايرنج ودا تبدي الكلينيكال مانيفستيشن. راح أقسم السيزر بصورة عامة إلى generalized and focal. هذا التقسيم بهذا السلايد، أكو بعد وراه سلايد آخر تكملة إلى، بس هسه راح أبدي إلى generalized and focal seizure. generalized seizure إذا معناها شنو؟ معناها عندي كل brain is firing. okay، كل brain is firing صار بي، فسموها generalized seizure. اللي هي الموست common راح تشوفوه هو tonic clonic، من واحد يتقلص وبعدين يفك التقلص ويرجع يتقلص ويفك التقلص، هذا يسموه tonic clonic. أو الابسنس هسه نجي عليه مثل الصفنة، أو المايكلونيك مثل النزة، واحد يجفل أو ينز. اوكي، تجي نزات أو جفلات هو وقاعد أو هو استوى قاعد من النوم أو دا يحكي ويا زملائه، يسموها مايكلونيك. أو كلونيك فقط يصير extension. اوكي، بالupper limb example هذا أكثر شيء بالأطفال يصير neonate بالأطفال. أو tonic فقط contraction يصير. أو atonic يفقد كل التون مال الجسم، فشوفه ابتدى يمشي على ساعة وقع بالقاع كل التون مالته راحت. اوكي، بدون تونيك كلونيك لا، بس يفقد وشوية يقوم، هذا يسموه atonic، فقدان التون مالته كلها. إذن هذه هي generalized seizure. اوكي، اللي هي tonic clonic absence myoclonic clonic tonic atonic. هسه نجي إلى focal seizures. focal seizure من اسمها هي من منطقة معينة من الدماغ. الفوكال seizure راح أقسمها إلى الآتي: without impairment of consciousness or awareness، يعني المريض واعي دا يباوع دا يسولف وياك يحكي بس صارت عنده fit، هاي يسموه simple partial fit. إذن هو بعد يحكي وعنده الفت نسميه simple partial fit. ليش simple؟ لأن without loss of consciousness. الإكزامبل إلى focal motor fit نسميه simple focal motor fit، أو simple focal sensory fit اللي هي
without loss of consciousness. يعني شلون؟ يعني مثلا واحد وجهه تتباع انت يصير بيه تويتشنج بالوجه مالته وبالعين، بس هو دا يحكي وياك ويسولف ويعطيك هيستوري ويقول لك بابا دكتور صارت عندي. هاي معناها ممكن تكون focal motor fit. focal motor fit. او واحد يقول لك دكتور دا يصير عندي خدر ثواني ويروح ودا يتكرر عندي، ممكن هاي focal sensory fit، بس اسميها simple focal fit او simple partial sensory fit، simple partial motor fit. ليش؟ لانه without impairment of consciousness. زين دكتور، واذا صار impairment of consciousness راح اسميها complex partial fits. complex partial fits اللي هي شنو تكون من منطقة معينة من الدماغ دا يصير بها firing اللي هي partial، بس بنفس الوقت المريض unaware من تحكي وياه ما دا ينتبه لك، ما دا يكنك وياك، اذا نسميها complex partial fits. مثل ما قلنا قسمنا generalized وفوكال. التقسيم الثالث هو secondary generalized seizure. شنو دكتور secondary generalized seizure؟ يعني يبدي partial بس بعدين ايش يتحول الى generalized. فاذا هو شنو هو secondary to partial، فسموه secondary generalized seizure. secondary generalized seizure. طبعا انت من تشوف السكندري جنرالايز سيزر هو حال جنرالايز، انت ما تعرف مرات ما تعرف هل هذا كان فوكال وصار جنرالايز او هل هو اجاك جنرالايز. بس انت اكو اشياء مثلا بيبدي بوجهه الفت بعدين يصير كل جسمه، او تبدي بايده وبعدين يصير كل جسمه، فهذا نسميها secondary generalized seizure. causes of seizure. شنو أسباب الفت أو السيزر نسميه أو convulsion؟ أوكي، أول شيء idiopathic، يعني ماكو أي سبب تدور أنت على أي سبب ما تلقى، فيسموه idiopathic fits. أوكي، أو idiopathic seizure. لا أكو genetic cause يلعب دور، هو أدى، أبوه أدى، أخوه أدى، عمه أدى، يعتقد بأنه أكو genetic cause سبب لي هذا الفت. dysembryonic، خلال تكوين الكورتكس بالجنين يصير dysgenesis of cortex، سميه cortical dysgenesis، تتخربط هذه الكورتكس بالتكوين مالتها، فيصير بيها easy firing، رأسا يصير عندنا بيها firing. cerebral birth injury، خلال الولادة تعرض إلى هيماتوما، تعرض إلى برين أنوكسيا، وخاصة احنا بدنا نحكي هنا على الانجري، اوكي، سواء كانت هيماتوما أو انفاكشن أو whatever the cause of injury. اوكي، من يصير cerebral birth injury راح يصير وراها ممكن epilepsy. cerebral anoxia من يتأخر بالولادة، أو أدنى لا صار أكو أدي cerebral anoxia due to cardiac arrest بالكبار، بدأ أحكي فقط على البيرث، وممكن أي سبب يسبب لي cerebral anoxia، ممكن followed by what؟ by epileptic discharge. cerebral vascular disease يعني stroke أو hemorrhage، إذا intracerebral hemorrhage or infarction ممكن يسبب لي، و arteriovenous malformation، arteriovenous malformation AVM أيضا تسبب، ممكن يجيك المريض epileptic سوي له MRI تلقى عنده AVM. tumors primary secondary، هواية نشوف بالحياة العملية بأنه مريض يجيك epilepsy انت او single attack of seizure او fit شو تريد تسميها، من تجي انت تفحص تلقى ممكن عنده بابيلوديما، رأسا تدز سيتي سكان راح تلقى برين تيومر، مريض كل شيء ما يشكي قبل يقول لك صداع مجرد خفيف وكان يجيني occasionally، او حتى مرات ما يعطيك الهيستوري مال الهيديك، فانت first presentation of a tumor وهذا common هو يكون epilepsy. فمن يشوف مريض عنده epilepsy رأسا نخاف ليكون هذا underlying brain tumor، سواء primary brain tumor أو سواء secondary، يعني جاي من lung جاي من breast وصاير بالبرين ويصير على شكل epilepsy أو single attack، يعني ممكن سيزر واحدة أو recurrent attack.
trauma including neurosurgery. أي تروما كانت تسبب لي تلف للبرين راح تسبب لي epilepsy. وأيضا including neurosurgical operation، أيضا بعد neurosurgery يكون epilepsy عندي. infection example meningitis، cerebral abscess، encephalitis. وهاي كيسات encephalitis تجيك على شكل fit، ممكن meningitis تجيك على شكل fits meningoencephalitis تسميها، أو cerebral abscess يجيك على شكل fit. inflammatory vasculitis، وهي من جماعة inflammatory vasculitis اللي يصيب جزء من الفاسكولايتس يصيب البرين يجي لي على شكل fit. example systemic lupus erythematosus اللي هو أصل يصير لي vasculitic بالبرين inflammation of the vessel والpresentation مالته تجي على شكل fit. drugs psychotropic agents، وهاي من يتعاطون ذني psychotropic agents راح يصير عندهم epileptic attack. الكحول، خاصة هذول متعودين يشربون الكحول هواية وديلي ادكت وتسوي لهم sudden withdrawal راح يصير عندهم رأسا epileptic attack أو run of fits. توكسين أرغونوفوسفورس poisoning اللي هو example السارين يستخدم بالحروب الكيميائية أو اللي يستخدم بالزراعة المبيدات الزراعية أيضا يكون epileptic. metabolic disease hypocalcemia، hypomanganesemia أو hypoglycemia، hyponatremia، renal failure، liver failure، يعني لستة طويلة. إذا أنت ممكن يجيك المريض epileptic، أنت محتار بيد الشكل حاط له أكسجين وحاط له كانيولا وحاط له كذا وحاط له كذا ومسوي له كذا، وأنت simple random blood sugar ما مسوي له، هو hypoglycemia ممكن. فإذا أي واحد يجيكم recurrent attack of fits وهو بالطوارئ عند بادية fit لازم تسحب بلاد وتدزه على random blood sugar، خاف يكون hypoglycemia و sometimes hypocalcemia. يعني ذني common. الهايبونايتريميا أيضا ممكن نشوفها dehydrated patient أو اللي عنده salt wasting اللي يفقد الأملاح مالته. renal failure، liver failure، يعني هذا أبو renal failure. كمان يجيك على شكل myoclonus ويجيك على شكل fits يسموه hepatic encephalopathy داخل بهيباتيك uremic encephalopathy، أو أبو الليفر داخل بهيباتيك encephalopathy. فشوف أنت جوندس و history of liver disease داخل هو epilepsy، أنت تعرف بأنه هذا المريض لا ترى الأندرلاين كوز هو liver failure، يعني ترى الأندرلاين كوز هاي renal failure. أدز على يوريا ألقاها معلقة، أدز على كرياتين ألقاه آلي، إذن هذا رأس indication of dialysis. okay. فإذا الميتابوليك ديزيز راح نشوفها هواية presented as what as fit. trigger factor for seizures، شنو اللي يخلي triggering للسيجر؟ أنا إذا أقصد الأدى هو seizure، يعني اللي أدى هو already epileptic patient. okay. شنو اللي راح يطلع هذا الإبيليبسي أدى؟ sleep deprivation. جماعة الإبيليبسي اللي عندهم إبيليبسي من يسهرون هواية فرأسا يصير عندهم exhaustion ويبدأ عندهم ظهور الفت. missed doses of anti-epileptic drugs in a treated patient، ذولا من ينسون الحباية مالتهم راح شي يصير عندهم فت. مرات ينسوها ومرات لا هم يتركوها متعمدين لمدة 4-5 أيام، فيقول لك أنا بعد ضجت من العلاج ما بي آخذ بعد، طقت روحي من العلاج فيبدأ الدمس دوز فيجيك هو فت. الكحول particular withdrawal أو recreational drug misuse، اللي ياخذون الكحوليك هو already epileptic أو إذا هو مو already epileptic أيضا يكون عندهم withdrawal من الكحول يصير عندهم فت، خاصة اللي heavy الكحوليك ومتعود عليه فترة طويلة. physical and mental exhaustion، من يتعرضون ذول جماعة الإبيليبسي إلى physical and mental exhaustion، وكان يكون حالة عصبية أو كان يكون تفكير زايد، أيضا يكون trigger factor for what? for seizure. flickering lights،
الضوء القوي، يقعدون على الحاسبة هواية. هسه يعني تقريبا الموبايل هو حل محل الحاسبة والتابات، حلت محل الحاسبات في أكثر الناس. هي قاعدة أغلب الوقت على الحاسبة، عفوا على التاب أو السمارت فونز. فلذلك ذولا رأسا راح يتعرضون إلى شنو؟ يجرها 4 ساعات 3 ساعات 5 ساعات هو ما يدري بروحه، فرأسا يكون تريجر فاكتور فور ابيليبسي اذا هو اندرلاينج عنده ابيليبسي. يعني مو انت اللي ما عندك ابيليبسي قاعد على السمارت فون 4 ساعات 5 ساعات يصير عندك فت، لا اقصد already you are epileptic including TV and computer. Intercurrent infection and metabolic disturbance. Okay. إذا أبو الإبيليبسي إذا صار عنده فيفر سواء فلو أو any cause of fever راح تظهر عنده الفت. and metabolic disturbance أيضا إذا صار عنده أي metabolic disturbance it's easy to appear of it. uncommon مو كلش هواية هذا يصير عندهم، بس loud noise reading hot bath ممكن يصير عندهم أيضا fit اللي already هم epilepsy دا أحكي عليهم هذول. Investigations. So what we will do to patient with epilepsy. أكو أسئلة نسألها. From where is the epileptic arising? من أي منطقة بالدماغ صار عندي firing؟ هذا لازم أسوي standard EEG حتى أعرف منين دا يصير هاي firing، أو هل هي حقيقة epileptic no not epileptic. وسليب EEG أسوي إذا ما حصلت بالستاندرد، يعني ستاندرد هو قاعد أو سليب هو نايم أسوي له EEG. إذن from where هاي راح تفيدني من أي مكان من البرين صار firing. It's real firing or not. السؤال الثاني أسأل نفسي what is the cause of this epilepsy؟ ليش صار عنده هذا epilepsy؟ هل هو أكو عنده structural lesion؟ يعني هل عنده هو تيومر هذا؟ هل عنده ستروك؟ هل عنده أبسس؟ هل عنده كورتيكال ديسجينيسيس؟ هل عنده AV malformation؟ هل عنده another congenital anomaly بالبرين موجودة؟ لازم أدز على شنو؟ على CT or MRI. إذا تقول لي شو تفضل أقول لك أفضل MRI، بس إذا أنت ما عندك MRI أقلها أنت بالطوارئ أدز على CT. Okay? So structural lesion. لا، هل هذا epilepsy؟ لو هذا metabolic disorder وأدت إلى fits، إذن أدز على يوريا and electrolytes مثل ما قلنا صوديوم كالسيوم. أوكي. أدز على liver function test، أدز على blood glucose، وأدز على serum calcium magnesium. أوكي. serum calcium magnesium. إذا الانفستيجيشن important. لو تقول لي هسه شنو أهم انفستيجيشن ذني بيهن؟ أنا بالطوارئ دكتور ذني ما عندي كلهن، إيش أدز أني وأنا بالطوارئ قاعد بعد سنتين أكون بالطوارئ أنا قاعد إيش أدز من ذني؟ أقول لك دز blood glucose. أوكي. وإذا عندك الكترولايت يوريا كرياتينين ذني لازم تستبعدهن أهم شيء، وتسيت سكان أيضا كلش مهم. أوكي. لأن ذني متوفرات عندك بالطوارئ. EEG ما متوفر بالطوارئ مو باللازم لا تدزه. أوكي. بعدين يدزه الأخصائي يدزه ويعرف شلون يقرأ EEG. بس أنت بالنسبة إلك لا، سيت سكان مهم. سيت سكان كلش مهم عندك، يعني هذا ممكن يكون برين تيومر، ممكن يكون أبسس، ممكن يكون هيموريج. أوكي. والميتابوليك هو هذا هايبوغلايسيميا، أصلا ديابيتك وماخذ انسولين أوفر دوز وما ماكل وصاير عنده شنو؟ صار عنده هايبوغلايسيميا، والأهل ما حاسين بيه لحد ما داخل كوما وصار فت وجاك يصير عنده recurrent attack of seizure. Okay. So this is the investigation important in what? In the ER. أيضا أدز inflammatory or infective disorder. إذا كان أكو عندي شك بأنه المريض عنده infection يجاني fever، أدز full blood count، أدز chest x-ray، أدز connective tissue disease SLE هاي بعدين لأن ما موجودة عندك بالطوارئ، و CSF examination في حالة كان عندي suspicion of what? of encephalitis أو meningitis. أوكي. أسوي CSF examination. بعد ما أسوي السيت سكان أعرف بأنه ماكو ماس، رأسا أسوي CSF، وهواي اللي يجونا فت وفيفر عندهم
وأشك بأنه هذا البيشنت أدى انكفالايتس، أو حتى إذا ماكو فيبر وريكرنت أتاك أوف فيت إجته، فأفكر بأنه أدى هذا انكفالايتس. بعد ما أتأكد بأنه السي تي ما بي شيء أسوي CSF. It's okay. So this is the important investigation موجودة عندك اللي أنت لازم تتبناها وتدزها علما للمريض اللي هو إجاك فت. واضح؟ يعني أنت مو واقف لي تقول لي دكتور ألا أدزه كونكتيف تشو، لا مو ألا أدزه كونكتيف تشو ديزيز. يعني إذا ما أدى suspicion of SLA مثلا chest x-ray، إذا أنت البيشنت ما عندك فيفر ما عندك any suspicion، ما أوكي، مو شرط تدزه، بس أدز CSF examination. إذا المريض أنت شكيت بأنه عنده انكفالايتس أو meningitis لازم تسوي CSF examination، مو أنت تسوي بالطوارئ أو تخبر المقيم الأقدم اللي مسؤول عن هذا الشيء كنيورولوجي مقيم أقدم بالنيورولوجي، تعطي خبر إلى تقول له أكو suspicion of encephalitis دكتور عندنا، سوينا investigation كل شيء ما بيها، أكو suspicion عندك of encephalitis هذا المريض بقية investigation ما بيها شيء، وعنده فيفر والهيستوري suggestive of encephalitis، فإذا أمكن تجي تاخذه أو تسوي له CSF examination يمك أو هنا. It's okay. بس هذا مو معناه بأنه أنت إذا أجاك مريض مرة واحدة أتاك أو هو already epilepsy عنده، يعني الأهل دا يقولوا لك دكتور ترى هذا من عمره 6 سنين هو ينشمر، وها كل كم يوم دا ينشمر، كل 4 أيام 5 أو كل شهر ينشمر عندنا، ودا ياخذ هو أنتي إبيليبتيك دراج، وهسه هاي إجت أتاك. أنت مو تجي تقول لهم أوقفوا لازم نسوي له CSF، هذا لا، هذا already هو إبيليبسي، سواء ناسي الأنتي إبيليبتيك دراج مالته، فأنت تتعامل ويا كيس أوف already epileptic patient، غير من تتعامل ويا مريض ما عنده epilepsy هو استوى جاي عنده attack of fits أو recurrent attack of fits. نجي على how to differentiate between seizure and pseudo seizure. هذا important. أنت عندك بالطوارئ راح يجوك هواي هيك ناس بأنه يعطوك الهيستوري مال فيت، فهل أنت لازم تعرف أو شوفها قدامك الفيت، فهل أنت لازم تعرف how to differentiate between seizures and pseudo seizure. Number 1 precipitating cause. بالسيجر تكون rare precipitating cause، يعني مو شرط يكون أدي أني precipitating cause حتى يصير أدي الفت. sometimes ماكوش بيه، هو دا يضحك ويسولف وما بيه شي وصارت أدي الفت. بينما بالسيدو سيزر لا، كمان تكون أكو عندنا precipitating cause، خاصة emotional stress related، يعني وحدة أهلها مضوجية أو صارت عندها حادث معين أو صارت ويا رجلها أو كذا أو كذا، شو تريد تسوي روحها على شكل seizure حتى seek attention. أوكي، فإذا emotional and stress related راح يكون كمان بالسيدو سيزر. أوكي، يعني ماكو واحد هو مرتاح نفسيا وما بيشي وما عنده ضغوط يسوي روحه سيدو سيزر، لا، إلا أكو فت something اللي هو stress or emotion. when alone or sleep بالسيدو سيجر تكون common من يكون وحده، هو كان يكون بغرفة قاعد وجو لقوه دا يوقف وطالع زباد من حلقه وعض لسانه أو دا بعدها أثناء الفت، أو ممكن يكون بالحمام واقع هو alone، أو ممكن يكون هو نايم. هواي يجون من المرضى يقول دكتور نايم هو وسمعنا شخير دا يشخر وبعدين جينا شفناه متقلص كله، هذا إذن سيجر، هذا ما ممكن أفكر به سيدو سيجر رير. بينما بالسيدو سيجر رير من هو alone، لا، دائما داير مداير الناس ويسويها. ليش؟ لأنه الغرض من عندها شنو؟ هي حتى seek attention، يعني يبحث عن attention من الناس، هو يريد الناس يباعوه، هو يريد الناس يعطفون عليه أو الناس يشوفون معاناته اللي أدت إلى هاي السيدو سيزر. أوكي، سواء emotional أو stress، فإذا دائما يسويها قدام الويتنس. duration عادة short real fit تكون دقائق وتنتهي، بينما السيدو سيزر لا، يطول بيها لحد ما يعني ياخذ كفايته من الاتنشن والناس يجون ويلتمون داير ما دايره، او الاهل يشيلوه ويودوه رأسا للمستشفى او يودوها للمستشفى،
فيكون الديوريشن هذا لونج، مو دقيقة أو دقيقتين أكثر. body movements مثل ما قلنا السيزر ريال سيزر هي اما تكون تونيك او تونيكو كلونيك او كلونيك synchronized small amplitude jerks. يعني شنو معناها؟ تكون الحركات يعني تقلص مالتها تكون على شكل الامبليتيود مالتها قليل. يعني شنو الامبليتيود مالتها قليل؟ يعني من يرفع ايده او يقلص هي بمستوى قليل بالحركة. بينما بالسيدو سيزر لا، تشوفه اسكرونايزد، مو منتظمة تروح وتجي، لا هو يقوم يشمر بإيديه، يشمرها عالية كلش لي فوق وينزلها، ويرفع البلفس مالته لي فوق حيل ويطخها حيل بالقاع، اوكي، او يقوس ظهره، اوبستاتونس نسميه، يقوس ظهره، او مرات رولينج ان ذا بيد، يبدي يتقلب بالفراش، اوكي. فهاي كلها علامات من علامات شنو؟ السيدو سيزر وليس السيزر. الانجري tongue biting usually lateral side، اوكي. من يوقع المريض التنج مالته وين راح يروح؟ راح يروح لللاترال سايد، فيبدي عضه، هاي معناها ريال سيزر. من نشوف التعضه موجوده باللاترال سايز مال التنج، so most likely this is real seizure. بينما بالسيدو سيجر تكون bite usually anterior، يعني ما يقدر يعض، ما يعرف يعض بالجانب، او ما يعرف بانه ابو الفت بانه لازم ينعض بالجانب، فهو اسباله الفت ينعض بالانتيريور، هو شي يقوم يعض الانتيريور تانج مالته، اوكي. ويكون throw self to the ground، يبدي يشمر نفسه على القاع حيل، ودايركت فايولنس، او ممكن يضربك او يضرب الدائر مدايره، يعني حتى تعبير بانه هو عنده فت، شوفوني اني ترى اون سيجر. بينما ابو الريال سيجر لا، ما يضرب ولا يكمش احد ولا كذا، لا مجرد بانه يوقع. والسيلف انجري تكون قد ريال سيلف انجري، يعني تلقى عينه راكون اي مزرقه، تلقى فتشه مكسور، تلقى سنونه مرات مكسوره، فتكون او مفشوخ راسه، لا سيريس انجري، اوكي. consciousness complete loss in generalized tonic-clonic may be incomplete in complex partial. يعني شنو معناها؟ معناها بالسيجر تكون complete loss in generalized tonic-clonic، ففاقد الوعي نهائيا بالgeneralized tonic-clonic، بينما تكون بالcomplex partial لا، loss of awareness، يبدي loss of awareness، اوكي. بس هو بعده واقف، بس مو وياك، من تحكي وياه ما ينتبه لك. فهذا عادة يكون بالgeneralized والcomplex partial fit. بدنا نحكي عن الsimple partial fit، بدنا نحكي عن generalized، how to differentiate between generalized fit secondary generalized fit from pseudo seizure. يعني ديك واضحة partial fit. pseudo seizure يكون variable often consistent with seizure time، يعني يختلف representation مالته حسب مدى المريض قد يكون قد تمثيل، مدى التمثيل مالته. فأما يموع روحه أو يبدي يشوف روحه كأنه ما منتبه هو، أو يحاكوه ما يدير لهم بال، بس هو بالحقيقة أكو awareness أده وأكو conscious أده. الآي usually open، أبو السيجر هي شنو تكون open الآي مالته during attack، بينما أبو السيدو سيجر close، هو ساد عينه مو فاتحه، وإنما ساد عينه، فبأنه يعرف هو أبو الفت هو يسد عينه، ما يعرف بأنه أبو الفت هو open eye، فusually closed. incontinence، فقدان السيطرة على الإدرار، يكون common بالسيجر عادة، بس مو إلا mandatory، يكون common بس مو mandatory. بينما بالسيدو سيزر تكون rare، بأنه يتبول على نفسه أو defecation على نفسه rare، بس ممكن تصير، ممكن خاصة بالذول اللي جدا ممثلين واللي يعرف المسألة بأنه أكو بيها pissing، فيبدي حتى يتبول على نفسه، أوكي. إذن هاي النقاط important differentiate between seizure and pseudo seizure، أوكي، between seizure and pseudo seizure. management، شلون نعالج المريض اللي عنده فت صارت
أدى فت أو شنو اللي راح تسوي من يصير قدامك فت، سواء أنت قاعد بسيارة أو قاعد بطيارة أو بالشارع، أوكي، أو إجاك للطوارئ، أوكي. خلينا نحكي هسه الجنرال مانجمنت. It's important to explain the nature and cause of seizure to the patient and their relatives, and to instruct relatives in the first aid management of seizure. لازم تقول لهم للعائلة، تقول للمريض أنت عندك إبيليبسي، هذا الشيء لازم أكو بيه أشياء مهمة تفتهمها، وأنت وعائلتك خاصة العائلة تقولهم على هذا الشيء، لأن هم اللي قاعدين وياه بالبيت أو هم اللي يطلعون وياه. How to administer first aid to seizure، يعني من راح يصير ابنكم عندكم هذا الشيء، أو أنت كطبيب صار قدامك هذا الشيء، what's the first aid لازم تسويها. Number 1. Move person away from danger. Fire, water, machinery, furniture. شنو معنى هذا؟ معنى هو وقع تجي الاتاك، دا يصير أدى الكونتراكشن وصارت أدى الفت، وهو ألقي النار أو بصفصوبة رأسا وخر من هذا المكان، أو على حافة مسبح أو على حافة نهر وخر من هذا المكان، أو يم آلة كأن يكون تورنة أو آلة أو معمل وخر عن هذا، أو furniture أو يم فد أثاث عمودي ممكن يوقع هذا الأثاث وخر عنها. إذن move person away from danger. After convulsion cease، بعد ما تتوقف الconvulsion، turn person into recovery position semi prone. إذن كأن تحطه على كتفه الأيسر، أوكي، وتخليه بهذا الوضع جانبي. Ensure airways clear but do not insert anything in mouth. تأكد بأنه الايرواي ما بيها شيء، عنده يتنفس هو طبيعي، بس لا تخلي إصبعك اللي هو هذا common mistake داخل الحلق مالته، لأنه tongue biting occur at the seizure onset and cannot be prevented by observer. لأنه هي بالبداية راح تصير، يعني أنت ما تلحق تمنع التانج بايتنج. وهاي الناس متوقعين بأنهم هو من حط إيده راح يمنع التانج، لا بالحقيقة هي لو تريد تصير التانج بايتنج تصير بالبداية، لا تحط إيدك، لأنه من حطيت إيدك ممكن يعض إيدك، وممكن حتى توصل مرحلة يسوي لك severe injury بالفينجر مالتك. If convulsion continue for more than 5 minutes or recur without person regaining consciousness, someone urgent medical attention. شنو معنى هاي الكلمة أو هاي العبارة؟ إذا المريض استمرت أدى الكونفولشنز، يعني استمرت الفد، استمرت السيجر أكثر من 5 دقائق بالوقت، وما عاد المريض إلى وعي الطبيعي، أو المريض بدأ وحدة ورا الأخ تجي، أوكي، قام يصير بيه recur، أوكي، وبين هاي الريكير المريض ما استعاد الوعي مالته، إذا رأسا ابحث عن urgent medical attention، رأسا انقله للمستشفى. ليش؟ معنى هذا المريض دخل بحالة يسموها status epilepticus. هاي مو convulsion وحدة وخفت، هاي recurrence تجي وحدة ورا الأخ وده تاخذ وقت، إذا هاي status epilepticus نجيها إن شاء الله بنهاية الموضوع مال الإبيليبسي. Do not leave person alone until fully recovery. Drowsiness and confusion can persist for up to 1 hour. يعني شنو معناها؟ يعني أنت اجيت بالشارع على الرصيف، المريض وقع قدامك، وقع صار فتس، أنت اجيت عدلته، أوكي، رجع المريض شوية قام حكى لكم ما بيه شيء، لا تعوفه، لأن هذا بس يعبر الشارع دايخ بعده ما يعرف، يجوز يعبر الشارع وتضربه سيارة لأنه مو بوعيه بعده، لأنه الدراوزنس والكونفيوجن بعد الفيت ممكن تستمر لساعة كاملة، فأنت لا خليه أو خابر على أهله، أو خليه بمكان أمين، ولا تخليه يتحرك لحد ما تخلص من أده الدراوزنس يروح اللي بعد الفيت، حتى تتأكد بأنه المريض ما راح ينضرب بسيارة أو يوقع بمكان خلال المشي مالته، أو يسوق سيارته ويسوي له حادث. Okay. Any people with epilepsy feel stigmatized and may become unnecessarily isolated from work and social life. هاي حقيقة يعني فد problem، خاصة احنا بمجتمعنا،
يعني مريض الإبيليبسي يحس روحه ستيغما على المجتمع أو على نفسه، يحس بنفسه بأنه فتشي بيه، هذا الشيء يعتبر ستيغما. طبعا وخاصة ما أخفيكم هذا الشيء بأنه الفيميل وبالأوائل اللي بعض العوائل، ما دا أقول كل العوائل، بعض العوائل يعني يعتبرون الفيميل إذا إبيليبسي بيها لا هاي شلون تتزوج وشلون راح تخلف وهل ينتقل هذا لابنها وكذا، من هذا الحكي اللي بين العامية الناس اللي ما على أساس من الصحة. فلذلك بأنه أنت أول شيء لازم تقول لهم it should be emphasized that epilepsy is common disorder. هذا مو فشي rare، هذا مرض شائع كنا ممكن نصاب به وبأي لحظة من حياتنا ممكن نصاب به. 0.5 إلى 1% of the population، يعني كل 100 واحد اللي بينا إذا قاعدين احنا بقاعة أو إذا قاعدين ممكن واحد من عندنا هو شنو؟ هو يكون epilepsy. إذن 0.5 إلى 1% of the population هم عندهم ممكن يكون epilepsy. Full control of seizure can be expected approximately 70% of patients. 70% من المرضى هم ممكن نسيطر على الابيليبسي مالتهم ويعيشون حياتهم طبيعية بدون أي مشكلة. طبعا الفيميل تقدر تتزوج والفيميل تقدر يعني to become pregnant وتقدر تخلف وما ينتقل ابنها لأنه هو ماكو فد بروف بأنه genetic factor 100% اللي ينتقل من الأم للابن. وهاي الأمور بأنه لازم تنشرح للفاميلي مع أخذ بنظر الاعتبار بأنه أكو side effect of drugs وأكو أمور أخرى explain، بس ما يصير يشعر المريض بأنه استجمة. لا، هو productive، هو يبقى productive، يبقى يعمل ويبقى ينتج ويبقى يتزوج ويبقى كل شيء اللي يريد يسوي. لا، هو مو استجمة، لا هو حال أي واحد بالمجتمع ما عليه أي استجمة. أوكي، فهاي الاستجمة لازم انتو دوركم يكون بالمجتمع بأنه تشيلوها من المرضى. Anticonvulsant therapy، anticonvulsant drug treatment، anti-epileptic drug أو anti-epileptic drug مختصر AADS should be considered after more than one unprovoked seizure. The decision to start treatment should be shared with the patient. يعني أكو شيء خل أوقف يمه. Anti-epileptic drug should be considered after more than one unprovoked seizure. بعد أكثر من one unprovoked seizure. إيش دكتور يعني إذا وحدة ما نعطيه anti-epileptic؟ لا هو أكو debate عن الموضوع. يعني شنو debate؟ يعني إذا جاك واحد عنده single attack of fits، هاي أول مرة يصير عنده fit، سويت له أنت كل investigation is normal ما بيها أي شيء، سويت له EEG مالته normal ماكو شيء بيه، هل تبدي له أنتي إبيليبتيك دراج؟ لو ما تبدي له أنتي إبيليبتيك دراج. طبعا هذا المسألة إذا أكثر من وحدة، إذا هاي ثاني مرة تجي هذا ما بي نقاش، لازم تبتي أنتي إبيليبتيك دراج. بس إذا مرة واحدة أجت أول مرة، هاي يصير is matter of discussion with the patient. يعني تقول له يا أنت أجتك مرة، هاي المرة ممكن تنعاد، إيه ممكن تنعاد، هاي possibility ممكن تنعاد. تريد تبدي أنتي إبيليبتيك دراجز، نبدي لك أنتي إبيليبتيك دراجز، وبتر نبدي لك أنتي إبيليبتيك دراجز، يعني ممكن تنعاد هاي. وإذا قال لك لا دكتور ما أريد أبدي، أوكي لا تبدي. شو وقت المريض أنت تجبره بأنه يبدي أنتي إبيليبتيك دراجز؟ إذا هي كانت سنجل فقط وحدة. إذا سويت له MRI أو إيميجينج ولقيت أبنورمال، يعني أكو أبنورماليتي بالإيميجينج، هذا لازم بعد تبديله لأنه أكو أبنورماليتي. ما ذاكرها بالمحاضرة، دا أحكيها شفوي هسه. إذا المريض سويت له EEG ولقيت still firing، إذن هذا possibility راح تصير عنده other attack، بس لحد الآن بس فاير ماكو كلينيكال، أكو عندي ما طالع كلينيكال، بس هي اجتي قبل كم يوم وهسه هاي firing still. إذا المريض عمره فوق 65 سنة، عمره كبير، هالعمر كله ما صارت عنده، هسه تصير عنده بال65، إذا هاي الريكورنس مالتها عالي راح يكون، لأنه ممكن أكو underlying cause معين هسه ظهر عندنا، اللي هو كان يكون ستروك أو كان يكون
any things اللي هو ما ظهر لي هسه بالسيتي سكان مالته اللي موجود، او بالام ار اي اللي هو ما وضح لي سمول بازل صايره بيها اسكيميا او كورتيكال اتروفي بيها، وما اني ما دا اشوفها بصوره واضحه بس هي ابيليبتيك، فاذا هاي لازم ابديله. اذا المريض كان هاي اوكيبيشنال ريسك، يعني شنو هاي اوكيبيشنال ريسك؟ يعني هو سايق تريلا، قال لك دكتور انا سايق تريلا، انت تقول له بعد لازم ما تسوق، يقول لك دكتور انا ما اقدر ما اسوق، انت طبعا هي المفروض يعني لازم باللو لازم تنسحب اللايسنس مالته، بس ممكن يصير ليك وهو بقى يسوق، فهذا ممكن انت تجازف بيه وبحياة الناس، والله شنو تنتظر another attack of fit تجي حتى تبديله؟ لا، هذا ابديله، قول له اوكي تريد السوق، انت المفروض ما تسوق، تقول له انت حتى من تاخذ انت المفروض ما تسوق، بس انت اخذ ابدي اخذ، اوكي اذا شفته معاند انت حفاظا على المجتمع وحفاظا على ارواح الناس، انت هذا تبديل الهاي اوكيبيشنال ريسك. اوكي كان يكون عامل تورنة على تورنة حفاظا على نفسه، او كان يكون عامل بناء، او كان يكون مرتفعات، يعني هذا خطية. اذا على سكلة او يشتغل تقول له انت لا تشتغل، هو يجوز عندك، فانت تبديله بانه بيمن بالانتي ابيليبتيك دراجز. اذا كان المريض اكو عنده hereditary factor او family history، يعني ابوه عنده ابيليبسي، اخوه عنده ابيليبسي، صح هاي اول وحده، بس هذا هاي ريسك فور وات فور ابيليبسي يكون. اذا ذني الاشياء اذا موجوده انت تقدر تبدي انتي ابيليبتيك حتى لو كانت اول وحده، حتى لو كانت اول وحده، بينما اول وحده ما موجوده ذني هي عمليه نقاش مع المريض تكون. اوكي The decision to start a treatment should be shared with the patient to enhance compliance. A wide range of drug is available، كل شوية علاجات موجودة. These agents either increase inhibitory of neuron، هذا نحكي هسه على الميكانيزم مال الدراج، أما يزيد الانهبيتوري neurotransmitter in the brain or alter neural sodium channel to prevent abnormal rapid transmission of impulse. إذا أما إحنا نزيد الانهبيتوري حتى يمنع هاي السيجنال من فايرنج، اوكي، او نتلاعب بالصوديوم شانل، اوكي، اللي هي تمنع الرابid transmission of impulse. In the majority of patients full control is achieved with single drug. معظمهم احنا نسيطر عليهم بسنجل دراج، يعني ماكو داعي ابدي بثلاث دراجات، لا، سنجل دراج ابدي و وياها راح يكون السيطرة majority نسيطر عليهم بسنجل دراج. Guidelines for anticonvulsant، شنو guidelines الانتيكونفولسنت ثيرابي؟ Start with one first line drug، ابدي بعلاج واحد، مو تبدي باربع علاجات او ثلاث علاجات او علاجين، ابدي بواحد، ويا ريت يكون من first line اللي هسه نجي شنو first line. Start at low dose، ابدي بجرعة قليلة، gradual increase dose until effective control of seizures achieved or side effect develop. يعني انت تبدي بلو دوز وبعدين تزيد الدوز شوية شوية لحد ما تسيطر سيطرة كاملة على الابيليبسي، او لحد ما تظهر السايد افكت مال الدوز العالية توقفها بهاي الحالة وتسوي دراج ليفل افضل حتى لا توصل توكسيسيتي. Optimize compliance، use minimum number of doses per day. يعني شنو معناها؟ يعني اذا اكو دراج ينطي مرة واحدة باليوم افضل من ما دراج ينطي مرتين او دراج ينطي ثلاث مرات. يعني ليش؟ لأنه هذا المريض راح يبقى عليه يوميا ياخذه، فبدل ما ياخذ مرتين باليوم خليه ياخذ علاج أول مرة واحدة. وهسه نستخدم احنا مثلا الكرونو، مثل الديباكين الصوديوم بالبرويت، كرونو نستخدمه مرة واحدة باليوم، اوكي، او التيجريتول كاربامازepine سستين ريليز مرة واحدة نستخدمه باليوم. First drug fill، استخدمت انت اول علاج من الفيرست لاين والسيجر ستيل كونتينيو او سايد افكت مال دراج ديفلوب، ستارت سكند فيرست لاين دراج. شنو السكند فيرست لاين دراج؟ هسه اجيب الجدول افهمكم اياها. followed if possible by gradual withdrawal or first. بعدين انت من تبدي بالسكند دراج شو تسوي؟ تسوي withdrawal للفيرست، يعني تحل واحد بمحل الاخر. If second drug fails seizure continuous side effect develop، إذا أنت استخدمت العلاج الثاني وأيضا فشل، start second line drug in the combination with the first line. بهاي الحالة أنت تروح من الفيرست لاين تروح للسكند لاين دراج
وتخبطه ويا البريفير فيرست لاين، يعني تبدي 2. اوكي، علاجين سوا، لان فشلن عندك قبلها علاجين فتبدي بعلاجين سوا. وهذا طبعا انت لازم be aware of interaction من تستخدم هذا العلاج ذاك العلاج. be aware of interaction. if this combination fails، اذا انت فشلت، Caesar continuous side effect develop، replace second line drug with alternative second line drug. هسه حل من السكند لاين، تعبر مو عبرت على السكند لاين، اعبر على السكند لاين وحل واحد بمكان الاخر، يعني سوي replacement one to another. okay. اذا combination fails، اذا انت استخدمت الاول فشل، استخدمت حليت الاول هم بالفيرست لاين هم فشل، استخدمته ويا السكند لاين وخبطت اكثر من دراج وهم فشل، راجع نفسك، هل هو هاي فت كانت لو سيدو فت وانا متشلب بيها؟ خاف ليكون هذا البيشنت عنده سيدو سيزر وانا دا اعطيه علاجات وصلت ماكسيموم دوز وبعده دا يوقع. اوكي، او هل المريض عنده هذا فت occult lesion اللي بحيث not controlled by single epileptic drugs. اوكي، او treatment compliance، او كذا ما دا ياخذ العلاج، انا دا اعطيه ودا اغير ودا اخبط بس هو كذا ما دا ياخذه. اوكي، فتريتمنت كومبلاينس، او دا ياخذ الكحول اكسسيف الكحول. فهذني الامور لازم اراجع نفسي بيها، اقول قبل لا ابدي اخبط اني اكثر من علاج و 3 علاجات و4 علاجات واللي هي ما محبذ ابدا التزيد العلاجات. اوكي، بهاي الحاله انت اذا اتاكدت بانه هو فت صحيحه وهذه ريال سيزر واستخدمت اكثر من علاج ومدى تفيدك، consider alternative اللي non drug treatment اللي هي epilepsy surgery او vagal nerve stimulation، مع العلم بانه الافيكيسي مالتها هم كلش عاليه، مو كلش عاليه وبيها سايد افكت، بس مع ذلك انت هم تحاول بيها اذا كانت هي indicated. use minimum number of drugs in combination at any one time، عاده تستخدم اقل عدد ممكن من الدراجات بالكومبينيشن. هسه حكيت لكم شنو قبل شويه، شنو فيرست لاين شنو سكند لاين، ودختوا شنو فيرست لاين شنو سكند دراج بالفيرست لاين. هذا هو الفيرست لاين دراجز، هذا هو السكند لاين، هذا الثيرد لاين. الثيرد لاين راح اتجاوزه، راح احكي لكم على الفيرست لاين والسكند لاين ذن الكومنست يوز. هنا أنا راح احكي على الفوكال اونست او سكندري جنرالايز. هنا جنرالايز تونيك كلونيك، هذا مختصر جي تي سي، جنرالايز تونيك كلونيك سيزر، هنا ابسنس هنا ما، اذا هاي تايب اوف ابيليبسي. الفيرست لاين بالفوكال هو اللاموترجين، سكند لاين بي هو الكاربامازيبين، ليفيتراسيتام، صوديوم فالبرويت او توبراميت، هذا السكند لاين. يعني من قلت لكم اني مثلا واحد عنده فوكال او سكندري جنرالايز استخدمت له الفيرست لاين لاموترجين ما فاد اللاموترجين، انت لا تعبر على السكند لاين، لا اعبر على السكند دراج بمن بالفيرست لاين اذا كان موجود سكند دراج. اذا ماكو سكند دراج اعبر على السكند لاين. يعني هسه انا بالفيرست لاين عندي دراج واحد ما اقدر اعبر على الثاني، فش اسوي؟ انتقل للسكند لاين، احل بدال اللاموترجين استخدم مثلا ليفيتراسيتام او كاربامازيبين. اوكي، اذا شفت ماكو فايده بهاي الحالة اخبط مثلا الفيرست لاين ويا السكند لاين. اوكي، بهاي الحالة مثلا بالجنرالايز استخدمت انا الفيرست لاين هو الصوديوم فالبرويت ما فاد، اذا ما فاد ما انتقل اللي هنا، لا انتقل اللي هنا، أنا اجي للليفيتراسيتام ابدله بدال الصوديوم فالبرويت. اذا ما فاد انتقل المن للسكند لاين واخبط. اوكي، وهكذا. بينما بالابسنس عندي الفيرست لاين هو واحد، هو بس ايثوسكسامايد، اذا ما فاد استخدم بدال الصوديوم فالبرويت، انتقل للسكند لاين. اوكي، ممكن اخبط مايكلونس، الفيرست لاين هو صوديوم فالبرويت ما فاد استخدم ليفيتراسيتام او كلونازيبام. اوكي، او اخبط بيناتهم. اوكي، فلذلك هذا هو الكومبينيشن، هذا هو الفيرست لاين، هذا هو السكند لاين، هذا هو الثيرد لاين. اهم شيء عندك الفيرست لاين والسكند لاين، يعني اريدك تحفظ بانه قسم من العلاجات خاصة الفيرست لاين لازم انت تكون فاميليار with it. اوكي، لانه هذه هي اللي تستخدمها بالسوق الموجودة، لاموترجين، صوديوم فالبرويت، ليفيتراسيتام، توكسوسامايد، سكند لاين كاربامازيبين كلش هواية،
توبيراميت موجود الآن بالسوق هواية، وإذا إني كلونازيبام ريفوتريل أيضا موجود هواية. إذا هذا first line وهذا second line drug. Lifestyle advice. Patients should be advised to avoid activities where they might place themselves or others at risk if they have a seizure. شنو معناها هذا؟ معناها أنت تنصحه خلال اللايف مالته. شو تقول له؟ تقول له يابا أنت عندك epilepsy، هذا الابيليبسي هي ممكن سيزر أي لحظة تجيك هاي السيزر، أوكي، اللي هي ريكان سيزر ممكن بأي لحظة تجيك. فأنت بالشغل مالتك أو بالعمل مالتك أو بالبيت مالتك، أوكي، يعني العمل مالتك أو البيت. At home only shallow bath or shower should be taken. يابا أنت لا تروح بانيو أو شاور عميق، لأنه أنت خلال الغسل مالتك أو خلال الغطس مالتك بهذا البانيو ممكن شي يصير عندك فت ولوس اوف كونشسنس وتغرق وأنت ما تدري بنفسك وماكو أحد يمك. فإذا دائما يكون shallow bath، أوكي. عادة ذولا احنا نمنعهم من السباحة بالأماكن يعني المخصصة للسباحة، كان يكون مسبح أو نهر أو كذا، سواء مخصص أو غير مخصص، أنت ممنوع من السباحة. Prolonged cycle journey should be discouraged until reasonable freedom from seizure has been achieved. Okay. يعني أنت لا تروح بالسيارة أو العفو بايسكل أو ماطور أو أي شيء إلا ما إحنا نتأكد بأنه أنت free of seizure، صار لك فترة طويلة أنت ما عندك فت حتى نقول لك سوي هذا activity. Activities require prolonged proximity to water، كأنه swimming, fishing, boating مثل ما قلنا، لازم always be carried out in the company of someone who is aware of the risk and the potential need for rescue measures. يعني أنت إذا تريد تروح boating، إذا تريد تروح fishing، يفضل not do swimming، أوكي. بس إذا عجبك بأنه تروح fishing boating، لا روح مو وحدك، روح أحد وياك، والأحد يعرف أنت عندك epilepsy حتى رأسا يسوي لك rescue إذا صار عندك هاي ال risk of any injury to yourself or drown. Okay. Driving regulation vary between countries, and the patient should be made aware of these certain occupations. يعني عادة احنا driving license should be hold a patient with epilepsy for at least 1 year لحد ما نتأكد بأنه ما عنده أي attack. لازم هو ما يسوق فلحد ما تكون free of fit يلا ترجع لللايسنس. أوكي. عادة اللايسنس للهيفي يعني work يعني يكون سائق رافع أو سائق شاحنة، أو هاي بها regulation خاصة، مو سنة أكثر من سنة، ومرات لا prohibited، ماكو يمنع من هاي الأشياء. بينما الفاير فايترز or airline pilots are not open to anyone who has previous or active diagnosis of epilepsy. يعني ما أقول واحد بأنه عنده epilepsy وتخليه على سلاح معين، لا يمنع هذا الشيء، أو تخليه طيار، لا أيضا يمنع هذا الشيء. differential diagnosis of epilepsy. شنو differential diagnosis مال epilepsy؟ اللي هي تشبه الابيليبسي syncope. وايد يجون الناس يقول دكتور أني قاعد بمكان أو واقف بمكان، العفو واقف بمكان وشفت فد عملية معينة طبت بالعمليات، أو شفت فد حادث قدامي أو دم، أو أني نزفت أصلا من إيدي دم، رأسا صار عندي فقدان وعي شوية ثواني ورجع وعي، هذا نسميه syncope attack، فهي تشبه الإبيليبسي. هايبوغلايسيميا مثل ما قلنا كل إبيليبسي اللي هي recurrent attack of fit أو واحد اللي إجاك on fit، وهذا first attack of fit، لازم تستبعد بأنه يكون epileptic، يكون hypoglycemic العفو. transient ischemic attack من الأشياء اللي هي تشبه الإبيليبسي، ممكن تكون transient ischemic attack، خاصة إذا يجينا المريض مثلا paresthesia numbness بالرايت سايد ليفت سايد، فممكن تقول هذا epilepsy إذا هو عمره مثلا 60 سنة وجاك transient paresthesia numbness بالليفت أو الرايت سايد، أوكي، أو إجاك speech difficulty فترة واستعدلت، هاي تفكر بالTIA أكثر ما تفكر بمن بالإبيليبسي.
سيدو سيزر مثل ما قلنا السيدو سيزر كمان ممكن تجيك السيزر، هي أكثرهن كلهن هي السيدو سيزر اللي تخربطك ويا من ويا الريال epilepsy. نجي على types of epilepsy. types of epilepsy. idiopathic generalized epilepsy هذا أول تايب ممكن يكون عندنا اللي هو idiopathic generalized epilepsy. أنا حقيقة راح أوقف هنا وراح أكمل وياه محاضرة أخرى لأنه أعتقد الوقت راح يكون طويل عليكم، فراح أسويها بارت ثاني للمحاضرة ونكمل types of epilepsy بمحاضرة أخرى حتكون قصيرة إن شاء الله. المحاضرة الثانية اللي وراها حتكون تكملة إلها. Thank you very much.